بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير جميعا يا رب. النهاردة هنعمل لكم الفايش الصعيدي على اصوله. عندي هنا كيلو سكر، معلقتين ملح، ومعلقة ونص كركم، نص معلقة لون اصفر، وعندي 3 كيلو سمنة، عندي 6 كيلو لبن. هنجيب هنا دول اوردر تاني من غير سكر. حطينا الكركم مش عايزين لون اصحابه، من الكركم والسمسم وذرة ملح. هنبتدي الأول بالخميرة. جهزنا الحاجات دي ركناها على جنب. هنبتدي بالخميرة. الخميرة دي عملتها غليت اللبن تتعمل من قبلها بيوم يعني. هتسخن تعقم البرطمانات وتغلي اللبن وتحط فيهم معلقتين فريك وتكتب اللبن عليهم في برطمان محكم الغلق وتدفنيهم في الردة في حلة زي كده في مكان دافي. وقعدوا لغاية تاني يوم 12 ساعة يعني أو 16 ساعة. خمرت بالشكل اللي شفتوه ده. هون هنجيب شوية مية دافيين ونكب البرطمانات في المصفى زي كده، نصفي الفريك. هي بتتعمل بالسمسم، بالحمص، بالفول، الطريقة اللي انت متعود عليها وتخمر معاك فيها اعملي بيها. اهو ما شاء الله تبارك الله. دي حطيتهم على شوية مية وطبقين دقيق الأول. هنعمل اختبار للخميرة. هي ما شاء الله تبارك الله يعني خمرانة، بس لازم نعمل الحبة صغيرين دول الأول عشان يساعدوا الحلة الكبيرة على إنها تخمر بسرعة يعني. دي عملناهم سيبناها نص ساعة أو ساعة إلا ربع بالكتير. أهو كانت نص الحلة، رجعتها مكانها وغطيتها. أهو ما شاء الله تبارك الله خمرت وملت الحلة. جبنا حلة كبيرة حطينا فيها مية وشوية دقيق برضو، طبقين 3 دقيق. وحطيت نزل عليها الخميرة اللي هي خمرانة في الحلة الصغيرة دي. ما شاء الله تبارك الله. اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هندوب العجين بالخميرة اللي أنا نزلتها من الحلة دي على بعضيها. وهي الخميرة بتتعمل على كذا مرحلة. هنا قسمتهم على الحلتين عشان نلاقي مكان تخمر يعني، عشان الحلة كانت ضيقة تلاقي مكان تخمر. بعد كده هندفي اللبن عشان الجو حرارة الأيام دي، ما نسخنوش جامد يعني. وادي الخميرة اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد. خمرت. ضفنا على اللبن المقادير اللي حطيناها في اول الفيديو، السكر والسمسم والملح واللون والكركم. هنضيف عليه الدقيق. اللهم بارك. احنا بنعجن كميات هنا في الصعيد يعني، دي تعتبر نص الكمية اللي كنت هنخبزها هنا. كنت هنخبز ب12 كيلو يعني في الوقت حاليا على حسب الطلبات يعني. دي كانت اوردرات طالعة. فتحت فتحة في النص، كبت نص السمنة يعني فيها، وحطيت الخميرة. هنبتدي نقلب ونخلط بشوية لغاية لما الدقيق يختفي، ونجيب دقيق ونحط تاني يعني لغاية لما نحس العجينة تلمتش معايا، تلاقي السوائل كلها يعني شربت الدقيق. هنحط الدقيق شوية بشوية ونقلب. اهو ما شاء الله تبارك الله لغاية لما نلم الدقيق خالص والعجينة تتلم معايا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي وفعلي زر الجرس يوصلك كل جديد ان شاء الله من قناتي. وهنا بديت اكب. انا في الاول كبيت نص السمنة وبديت اخد بالشوية. اهو اخدهم ونقلب ونلف العجين ما شاء الله لغاية لما العجين بقى زي الملبن. اللهم بارك. اهو صلى على الرسول. وانت بتعجن وبتعمل يزيد النبي صلى عليه افضل الصلاة والسلام. اي حاجة بتشتغل فيها صلي على النبي وسمي الله، وبإذن الله بتطلع زي الفل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اهو العجين ما شاء الله تبارك الله. في الصيف تخلي الحتة بتاعته ماسكة نفسها شوية يعني، تخلي العجينة بتاعته مش طرية، لكن في الشتاء طريه براحتك. في الصيف بيسيح منك ويرفع ويهبط، لكن في الشتاء بيبقى محتاج انه يكون طري عشان يساعد الطراوة دي بتساعد على الخمر. واكيد هنخبز معاكم تاني في الشتاء ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. دول كانوا مطلوبين مني من غير سكر.
الواحدة عزيزة غالية على قلبي جامد. وعملتهم بسمنة بلدي ومن غير سكر. وحطيت دول تقريبا كيلو ونص لبن أو 3 كيلو دقيق، أو ما يقرب من 4 كيلو إلا ربع بالتقريب كده يعني. هنا عجنتهم، وبعدين حطيت السمنة البلدي، حطيت لهم 3 كيلو سمنة بلدي أو نص، ممكن يكون نص يعني، أنا معيرتش بصراحة، بس ده كيلو كنت حطاه في الحلة، فاللي اتبقى منه تقريبا نص كيلو. اللهم صل على سيدنا محمد. ابتديت نلم العجينة بشوية شوية بشوية بالسمنة لغاية لما اتلمت معايا وبقت عجينة زي الملبن. اللهم بارك، وبألف هنا وشفا على أصحابهم يا رب. ألف هنا وشفا لكل من اللي داق وكل من الخبزة دي، وكل اللي شاف ألف هنا وشفا على قلبه يا رب. صلوا على سيدنا محمد واشتركوا في القناة وحطوا لايك، الله يرضى عنكم. اهو ما شاء الله بعد العجينة ما اختمرت ومرت العجان خالص، ابتديت اقطعه. وانت بتقطعي حددي اذا كنت عايزة العجين بتاع ده قرص، او عايزاها يعني تعمليها فصاص تقطع بالسكينة. لو عايزاها قرص اعمليها مدورة وصغيرة بالحجم ده هو، بتطلع حلوة. وخلي مسافة بين الصاجات دي مدهونة ونظيفة ما شاء الله، يعني ما يبانش شكلها اسود، بس هي مدهونة ونظيفة، مغسولة ونظيفة ما شاء الله. تخلي مسافة بينهم، لأنه لما بيختمر يلم على بعضيه تاني. اهو ما شاء الله تبارك الله. ابتديت نقطعهم، دول كان مطلوب الأول مني قرص، فابتديت نقطع القرص الأول، وبعدين لما خلصت القرص قطعت التاني مستطيلات، بحيث ان يبقى الفص بتاعه متساوي يعني. اهو ما شاء الله تبارك الله. العجينة أخدتها وهي لسه قبل ما تعمل يعني، ملت العجانة وكان لسه. اللهم صل على سيدنا محمد. قطعنا وخلصنا، اللهم بارك. اهو الكمية كلها، اللهم صل على سيدنا محمد. سبتهم بعد كده ساعة، بعد ما خلصت تقطيع ساعة ساعة ونص يعني اختمروا، لأن الجو في اليوم ده كان ما شاء الله هادي يعني حلو، ما كانش سخن للدرجة. وشغلنا الفرن على نار عالية. الأول شغلناها على نار عالية سخنت، وبعدين هديتها شوية. هنا رصيتهم، اللهم بارك. اهو اللهم صل على سيدنا محمد. طالع زي الورد بيزغرط من الفرن اهو. صلى على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. التسوية مظبوطة اهو، من فوق ومن تحت، اللهم بارك. طلعت على فوطة وهويته اهو، وسبته يهدى شوية. بعد كده اهو ما شاء الله زي العسل، اللهم بارك. بألف هنا وشفا لكل اللي كان كده. خدت القرص اللي هي كانت طالعة طرية، دهنت وشها سمنة بلدي بفرشة لمعتها يعني. وده كان الباقي، ده كان المستطيلات، ده هو اللي راح نعمل افصاص ونخرطه يعني قدام الفرن بالسكين. اللهم صل على سيدنا محمد. اهو صلى على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، واذكروا الله وحطوا له لايك، الله يرضى عنكم ويصلح حالكم يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد. اهو تحمص وبقي زي الفل، اللهم بارك. لما تحمصيه تهدي الفرن خالص خالص عشان يتحمص، يبقى متحمص، ما يبقاش هو اتحمص من بره وخد لونه وقلبه لسه قاعد طري. بص على فرنك، شوفي بتسخن من انهي ناحية، دايريهم وانت بترصي. خلي عينك عليهم، لانه مش بيستحمل، هتبقى السمنة بتاعتك كتير، مش بيستحمل. اقلها نار بتلسع، وبعد كده اللهم صل على سيدنا محمد، بيتحروق منك، فانت خلي عينك عليه. اللهم بارك. اهو التسوية بتاعت، اللهم صل على سيدنا محمد. هنا عندي سكينة حامية مشرشرة عشان تطلع مظبوط معاك، عشان ما يتفتفتش ويبقى شكله مش حلو. استني لما يبرد خالص، ما تقطعوش هو سخن. لما تقطع هو سخن يعجن. اللهم بارك. اهو زي الاسفنج، كيكة متنكرة في شكل فايش. تسلم ايديا وحياة عيني. صلى على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، واذكر الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا خدتهم قطعتهم، اللهم بارك. لما تقطعيها مستطيلة بالشكل ده، كل الفصاص بتبقى عندك حجم واحد متساوي،
حتى لما تيجي ترصيها في العلبة بتريحك في الرصة، يبقى شكلها جميل. شوف اللهم بارك، عاملة زي الأسفنجة. اللهم صل على سيدنا محمد. وادي العيش لخبازه زي ما بيقولوا. صلوا على الرسول واشتركوا في القناة واستنونا في فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.